أنا بهيجة زياد من دائرة بريكة ولاية باتنا، نبحث على بنتي بوقفة هبة الرحمن اللي خرجت 22 أوت على فجر يوم 22 أوت 2022. راني نحوس عليها وقلبي محروق عليها ونحوس عليك يا بنيتي، وراه قلبي محروق عليك، الدار كامل محروق عليك. ارواحي تجي بنيتي، راه ما كان حتى حاجة صرات، ما كان والو، حاجة عادية ما كان والو. ارواحي تجي بنيتي، اي الشيطان هكا وساك ولا ما ديري في بالك والو، ديري في بالك والو، كبتي راه شوية عنك. روحي تجي بنيتي، ما تخليهمش يديوك، ما تخليهمش يلعبوا عليك، ما تخليهمش يغروك. ارواحي يا هبة الرحمن، من اسمك يكفي هبة الرحمن، راكي يا هبة ارسلها ربي العالمين ليا، هي الحنينة عليا. ارواحي يا هبة، ارواحي، ارجعي لدارك، رجعي لخواتاتك، رجعي لخوك، ارجعي لاميمتك، كبدتها راه شوية عليك. ارجعي يا هبه، ارجعي، ما تخافي من والو، عادي، ما تخاف بنتي من حتى حاجة، ارجعي كانها حاجة ما صرات. ارواحي تجي بنيتي، بيني روحك، على الاقل بيني روحك برك. عيطي لي ولو اعطيني بصيص امل، عيطي لي قولي لي يما راني كاينه، راني حيه، راني بخير، وانا نجيبك منين كنتي نجيبك، انا نجيبك يا بنيتي. ارواحي تجي بنيتي، ارجعي لدارك، ارجعي لخواتاتك، ارجعي لخوك، ارجعي لباباك، ارجعي لدويرتك، ارجعي لاميمتك. قلبي راه تحرق يا بنيتي، لكن كي تشوفي فيا رجعي ليا، ارجعي معليش، خرجتي عادي، خرجتي تغمضوا عينيك، غلطتي، الناس كل تغلط، الناس كل تغلط، عادي جدا، بصح ما تخليش روحك تستمري في الغلط ويديوك يا بنتي، يديوك، يلعبوا بيك، تعطيهمش الفرصة. رجعي، ترجع بنيتي للحضر ميمتك، كبتي راه مكوية عنك، كبتي راه تكوات يا بنتي، راني ما نرقد لا ليل لا نهار، راني ما نرقد لا ليل لا نهار، راني ماني عارفة لا من نهار لا من ليل، راها تدمر الدار كاملة، دمرتيها. ارواحي تجي بنيتي، عادي كأنها حاجة لا ما صرات والو، ما صرا والو. ارواحي عيطي لي، بيني روحك، بيني روحك برك، قولي لي يما راني كاينه، راني حيه، راني شوية نتهنى، راني راح نهبل يا بنتي، راني راح نهبل، راني راح نهبل، راني ميمتك، راني ميمتك يا جوجو، راني ميمتك. أنا عارفاتك صغيرة وما تعرفي والو وضعيفة، بس وقتنا هذا راه ما يرحمش، راه ما يرحمش يا بنيتي، راه القوي ياكل الضعيف، وانتي راكي ضعيفة وصغيرة مولات 17 سنة، ما كيش عارفة صلاحك، كيش عارفة صلاحك، وكل جيتي عارفة صلاحك ما ديريش كيما هكا. واحد جي بنيتي تروح، تراعيش للناس، ما تراعيش لهضرة الناس، راعي إلا الوجه ميمتك، وجه خوتك، وجه خوك راه تحرق عليك. ارواحي تجي بنيتي، رانا في غابة، رانا في غابة اللي يحكم على صاحبه يديه، وقت راه مش مليحة بنتي، تاخذيش رايهم، تخليهمش يلعبوا عليك، شوفوك ضعيفة صغيرة وقليلة صحة، يديوك يلعبوا بيك ويطيشوك. طيشوك بنيتي، طيشوك، يلعبوا بيك. ارواحي اي بلاصة قريبه ليك، ارواحي اي تليفون لقيتيه تعيطي لي انا نجي نديك، عيطي لي انا نجي نديك حتى في اخر العالم نجي نديك. عيطي لميمتك راكي حرقتي لها قلبها، راكي حرقتي لها قلبها بنيتي، خينتي الحنينه عليا، خينتي الحنينه عليا، انت اللي تفرشيلي، انت اللي تغطيني، انت اللي تنحيها من فمك وتعطيها لي. علاه خليتيني كبتي مشوية هكا؟ علاه خليتيني كبتي مشوية يا بنيتي؟ ربي يحل عينيك ان شاء الله ويهديك، ترجعي لميمتك سهل مغالمه باذن الله. يا رب يا رب راني استعين بك، استعين بك، رجع لي بنيتي خير وعافيه يا ربي. يا رب اهديها يا رب، اهديها وبينها يا ربي. راني ام، راني ام وكبتي راه شوية، راني ام وكبتي راه شوية. 5 ايام اليوم، 5 ايام و5 ليالي تبانش بنتي وراها، ماهيش راح تشق الارض وتبلعها مهما كان راها على وجه الارض. كاني حيه تبان، كاني ميته تبان. يا رب راني نطلب من الشعب الجزائري ومن ناس باريكة الحرار ومن وليدات باريكة الرجالة، حوسوا لي على بنتي، انا راني ولية قاعدة في الدار لا حول ولا قوة. بصح هي راه خوتكم، راه بنتكم، راكم كل مسؤولين عند رب العالمين، راكم كل مسؤولين عنها. الشعب الجزائري كل مسؤول عليها، اللي شافها، اللي عنده معلومة عنها ولو 1% يخبرني، يقول لي طمني. الله لا يجعلكم إن شاء الله، الله لا يحرق قلوبكم على حتى واحد. فرجوها عني وفرجوها على بنيتي. نطلب من ولاد باريكة الحرار، مالية، عبادنا، الشعب الجزائري كامل، راه مسؤوليتكم، راه بنتكم، راه عرضكم. اللي شافها، اللي عنده معلومة عنها يخبرني لوجه الله، لوجه الله. حسوا بيا راني أم، وراها مسكينة، راها لا حول ولا قوة، راها صغيرة ماهيش عارفة. يا الجمعيات، يا أصحاب اللي عنده أي حاجة ولو طفل صغير يعيط يخبرني يقول لي راها أمانة عندكم.